وصفتنا النهاردة تستحق لقب الكيكة الأروع على الإطلاق بلا منازع، مجتمع فيها أكتر حاجات أنا بحبها وأعتقد إن كلنا بنحبها: جناش الشوكولاتة الناعم الخطير ده، وكاسترد الفانيليا الكريمي والغني، وطبعا الكيكة الإسفنجية الهشة. فعلا يا جماعة بدون مبالغة مش هتقدروا تقاوموها. هنعمل النهاردة بوستن باي كيك أو كيكة فطيرة بوستن. هي مش فطيرة خالص، هنعرف بالظبط ليه سموها كده، تابعوا الفيديو للآخر. بس لو دي أول مرة تشوفوني اشتركوا يلا في القناة واضغطوا على الجرس علشان توصلكوا كل الفيديوهات الجديدة، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. اول حاجه هبدا بيها هجهز طبقه الكاسترد. في حله على النار هحط فيها كوبايتين من اللبن الحليب وهسيبه يغلي. في الوقت ده هجهز البيض. عندي هنا صفار 5 بيضات، هحط عليهم نص كوبايه من السكر الحبيبات حوالي 100 جرام. هقلبهم كويس جدا لحد الخليط ما ينعم ويبقى كريمي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده هحط له 30 جرام من النشا حوالي ربع كوبايه، وهقلبه تاني لحد ما يبقى ناعم وما فيهوش اي تكتلات وبيبقى فيه لمعه بالشكل ده. دايما وانا بقلب بلم كل اللي على الاطراف علشان اتاكد ان خلطت كل حاجه كويس. دلوقتي انا اللبن عندي وصل تقريبا لدرجه الغليان او اقل شويه. هبدا انزله واحده واحده على خليط البيض. كل مره بحط معلقه واحده بس وبقلب كويس لحد ما تدوب تماما. ابدا احط التانية علشان البيض ما يتاثرش بالحراره العاليه بتاعه اللبن ويبدا يعمل كتل، فخلي بالكم من الخطوه دي كويس جدا. يعني بصوا انا مش ببدا احط لبن حليب غير لما اللي انا حطيته يدوب بالشكل ده. الخطوه دي هي اللي هتساعدني ان الكريمه بتاعتي تكون ناعمه وما فيهاش اي تكتلات. بفضل اعمل الخطوه دي لحد تقريبا ما بخلص نص كميه اللبن الحليب اللي معايا، وبعد كده برجع خليط البيض باللبن ده على باقي اللبن اللي موجود في الحله. وطبعا لازم افضل مستمره في التقليب. انا بعمل طبعا كل الخطوه دي وهو نازل من على النار. بعد كده هرجع الخليط تاني على النار وهفضل اقلب، طبعا درجه الحراره متوسطه، ما شيلش ايدي ابدا من التقليب لحد القوام ما يتقل معانا ويبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هو خلاص كده وصل معايا لدرجه الغليان. هطفي عليه النار وهضيف له معلقتين كبار من الفانيليا السايله، وهضيف له كمان معلقتين من الزبده. هقلبه كويس لحد الزبده ما تدوب ويبقى خليط الكاسترد ناعم وكريمي كده. ده مبدئيا ده خليط الكاسترد الاساسي اللي بستعمله في حشو اي كيك اكلير اي حلويات تانية. هو ده كده الكاسترد الاساسي بتاعنا. دلوقتي هسيب خليط الكاسترد يبرد. عندي هنا صينيه مقاس 20 ودي نفس الصينيه اللي هعمل فيها الكيك، مغلفاها طبعا بورق استرتش علشان الكاسترد يطلع بسهوله من الصينيه. هصب فيها خليط الكاسترد وهغطيه بالبلاستيك علشان ما يعملش قشره، وهسيبه في التلاجة يبرد. انا بعمل كده علشان ياخد شكل ومقاس الكيكه مظبوط، ما اضطرش ان افرده وانا بحطه على الكيك لان ساعتها هيكون طري اكتر ومش هيشيل طبقه الكيكه التانية بصوره كويسه. وكمان من ناحيه الشكل الطريقه دي احسن بكتير. بفرده كويس طبعا ولازم اتاكد ان كله بسمك واحد، وهنغطيه بالاسترتش زي ما قلنا وهنسيبه في التلاجة لحد ما يبرد. الخطوه دي طبعا يا ريت نعملها قبل بيوم علشان كل حاجه تكون خدت وقتها كويس. ودلوقتي هبدا اجهز الكيك. عندي هنا 280 جرام من الدقيق متعدد الاستعمالات حوالي 2 وربع كوبايه. هحط عليه نص معلقه صغيره من الملح ومعلقتين صغيرين من البيكنج باودر. هخلطهم كويس وهشيلهم على جنب. هجهز دلوقتي خليط السوائل. عندي هنا 160 مللي من الحليب، هحط عليهم 115 جرام من الزبدة حوالي نص كوباية، وهحطهم على النار لغاية الزبدة ما تدوب تماما ومش لازم توصل قوي لمرحلة الغليان. في بولة تانية هحط 3 بيضات كبار في درجة حرارة الغرفة، وهحط عليهم كوباية ونص من السكر، وهضربهم كويس بالمضرب لمدة تقريبا من 5 ل 7 دقايق. في الوقت ده هقولكوا ليه بيقولوا عليها فطيرة بوستن مع انها كيكة عادية، وده لان الحلويات في الاول كانت اغلبها بايز او فطاير وما كانش لسه الكيك معروف بالشكل التقليدي ده، فكانت القوالب اللي موجوده هي قوالب الفطاير. وطبعا اول ما الكيكه دي اتخبزت استعملوا القوالب بتاعه الفطاير دي او البايز دي، فعلشان كده سموها بوستن باي او فطيره بوستن، وده نسبه للقالب اللي اتخبزت فيه مش علشان اي حاجه تانية. ودي طبعا المعلومات اللي وصلت لنا لحد دلوقتي. خلاص كده انا خليط البيض بتاعي بقى جاهز واللبن كمان بقى سخن كفايه. هضيفه دلوقتي على الخليط بتاعنا مره واحده بالشكل ده، وهرجع تاني اضرب الخليط ده لمده من 3 ل 5 دقايق كمان. خلاص كده هضيف له خليط الدقيق اللي جهزناه في الاول وهقلبه كويس لغايه الدقيق ما يمتزج كويس مع الخليط. وطبعا ما ننساش نضيف الفانيليا.
وطبعا احنا قبل ما نبدأ مجهزين صينية مقاس 20، وده نفس مقاس الصينية اللي حطينا فيها الكاسترد. دهناها بطبقة بسيطة من الزبدة وحطينا فيها ورقة زبدة، ودلوقتي هننزل فيها خليط الكيك وهندخله على فرن سخن درجة حرارته 180. هياخد تقريبا من 30 ل 35 دقيقة. اخبطه كده خبطتين بسرعة على الترابيزة علشان لو في اي فقاعات هواء تخرج منه. ده شكلها بعد ما خرجت من الفرن. سيبها في الصينية من 15 ل 20 دقيقة تقريبا قبل ما بقلبها على شبكة علشان تبرد. طبعا بشيل الصينية بالراحة خالص. بصوا شكلها قد ايه جميل. طبعا الكيكة دي ممكن نعملها لوحدها، مش لازم تبقى في الوصفة، وكمان ممكن اعمل بيها تورتة بتبقى حلوة قوي. هسيبها تبرد وهجهز دلوقتي طبقة الجناش. عندي هنا 150 جرام شوكولاتة دارك او بالحليب ونص كوباية من الكريمة اللباني. هحطهم على بعض وهدخلهم الميكروويف لمدة دقيقة واحدة. هقلبهم كويس لغاية الشوكولاتة ما تدوب تماما، ولو احتاج ممكن ادخله الميكروويف تاني لمدة 30 ثانية كمان لغاية ما تبقى ناعمة وبتلمع بالشكل ده. الكيكة بتاعتنا بردت. هبدأ دلوقتي اساوي سطحها بالراحة كده علشان لو في اي زيادات، وانا عايزة سطحها يكون مستوي. خلاص كده بالشكل ده. دلوقتي هبدأ اقسمها اتنين. ممكن استعمل السكينة وممكن كمان استعمل المنشار بتاع الكيك. بظبطه على نص ارتفاع الكيكة بالظبط وبحركه بشويش خالص، محاولش اني ازق لغاية الكيكة ما تنقسم معايا بالشكل ده. انا بحب المنشار ده جدا، وخصوصا لو كنتوا بتعملوا كيك او تورت باستمرار هيريحكوا قوي، وسعره كمان مش غالي خالص. هطلع طبقة الكريمة من التلاجة، هخرجها من الصينية وهشيل من عليها البلاستيك. بعد كده هحط عليها طبقة من الكيك وهضغط عليها واتأكد انها ثبتت كويس على الكريمة. هقلبها بالراحة على طبق التقديم على طول، وطبعا الخطوة دي لازم اعملها بالراحة جدا، وهشيل من عليها طبقة البلاستيك. بصوا شكلها حلو ازاي، ومقاسها كمان نفس مقاس الصينية بالظبط. دلوقتي هحط عليها طبقة الكيك التانية وهضغط عليها بالراحة علشان اتأكد ان هما اتثبتوا في بعض كويس. ودلوقتي هنزل عليها بصوص الجناش اللي عملناه مع بعض. طبعا كمية الجناش دي اختيارية، ممكن اخليها بس على قد سطح الكيكة، وممكن ازود اكتر واخليها تنزل على الجناب. انا طبعا بحبه نازل على الجناب، فهبدأ كده اني افرده بالراحة على الكيكة لحد ما يبدأ ينزل على الاطراف بتاعتها بالشكل ده. خلاص كده الكيكة بتاعتنا تقريبا جاهزة. هي سهلة قوي وبسيطة، بس النتيجة بتاعتها اكتر من رائعة. دلوقتي بقى هنقطع الكيكة. طبعا قبل ما بنقطعها لازم نسيبها في التلاجة ساعتين 3 على الاقل، علشان طبقة الجناش اللي عليها دي تتماسك كمان بالشكل ده. على العموم الكيكة دي من المفضل نجهزها قبلها بيوم، لان صعب انها تجهز في يوم واحد الا لو بدأنا فيها من بدري قوي. يعني ممكن نعمل الكيك والكريمة في يوم، وتاني يوم نخلصها بالشكل ده. انا بس عاوزاكم تشوفوا الكيكة قد ايه تحفة من جوه. طبقة الكيك وفي وسطها طبقة الكريمة والجناش قد ايه مظبوط عليها. فعلا كيكة رائعة. هي دي كانت وصفتنا للنهاردة. اتمنى انها تكون عجبتكم وتجربوها. لو عندكم اي سؤال ابعتولي في الكومنتس، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وتشتركوا في القناة. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.